السلام عليكم. كما كتشوفوا اليوم بغيت نبارطاجي معكم التجربه ديالتي في التربيه ديال هاد لي شاطون او هاد المشيشات الصغار. كما كتشوفوا معايا ميمي وميميه، هذا ذكر وهذه نتوى. هاد المشيشات زويونين. المهم ماما مسكينه كانت لقاتهم في الزنقه، شي ناس لايحينهم، كانوا 3 مي واحد فيهم مات ومشيت كنقلب علاش ماتوا، خاصنا نعطيوهم يشربوا، كنغسلوا لهم وكنمسحوا لهم وكل شيء. الوغ لقيت بين ان الحليب ديال البقر هو اللي تيقتل المشوش، تيقتلهم. سي انتردي دو دوني او شا لو لي دي فاش، هادي انتردي. الوغ مشيت شريت لهم الحليب ديال الفورماسيون ديال لي بيبي وبديت كنرضعهم به، وكما كتشوفوا داروا لاباس. هذه دابا واحد 3 جوغ ولاو مزيان. بغيت نشارك معكم ونبارطاجي معكم هاد التجربه ديالتي. فاش مشيت شريت لهم الحليب في سبيل الله وتنديروا لهم في الماء السخون كما كتشوفوا معايا. واحد دقيقه. صافي من بعد ما كنديروا في الماء كيكون دافي على درجه حراره نورمالمون 40 درجه دوغري، كنخليوه حتى يبرد. من بعد ملي تنغليو الماء ديال الروبيني او الا كان عندكم الماء المعدني كنسخنوا واحد شويه حتى تيوصل تقريبا 40 درجه، وكندوبوا فيه الحليب ديال الدراري الصغار وسنعطيوهم ياكلوا المشيشات. راني ديجا فطرتهم، هذه دابا تقريبا الوحده. ديجا فطرتهم مع ديك 10:30 ومسحت لهم وداك الشيء وخليتهم ينعسوا. فانا هنايا ما لقيتش في المدينه ديالتي هذيك الرضعه الخاصه بالمشيشات، عييت ما نقلب عليها، جبت هذه كبيره عليهم. الوغ دونك بديت كنعطيهم ياكلوا بهذه بليبره ومزيان. بحال هكا. انا هنا غير كنوريكم حيت هما راه تقريبا راهم شبعانين وكلتهم مزيان الصباح، حيت خصك تعطيهم تقريبا واحد 60 مليلتر ديال الحليب في لا جورني كامله. وكما كتشوفوا هاد المشيشات الصغار راه ماشي لعب. اللي بغيت نقول للناس راهم فريمون واحد لا ريسبونسابيلتي، واحد المسؤوليه. يعني الا كنتو قادرين انكم تعتنيو بهم وربيوهم، ما كنتوش قادرين خليوهم حسن ما انكم تبداو تلعبوا بهم يصدقوا يموتوا. كما قلت لكم حيت سبقت انا وعطيتهم الحليب ديال لي فاش، الحليب ديال البقر، ومات لي واحد فيهم وحتى هما مساكن مرضو بزاف، مرضو ضعافوا، بداو حاشاكم طاحت لهم الكرش ديالهم، جرات بزاف وبردوا حتى درجه ديال الجسم ديالهم ولات منخفضه جدا. صافي مشيت تقريت وقلبت شويه ومشيت شريت لهم هاد الحليب في الفرماسيان المشيشات كما كتشوفوا معايا. صافي فانا دابا بركه عليهم. من بعد خصنا نعرفوا واحد الحاجه ضروريه اللي بغيت نقولها لكم، يعني فان كلشي غادي يعرف يوكل المشوش كما كنعرفوا. غير زدت لكم بان ما خصكمش تعطيوهم الحليب ديال باش خصكم تعطيوهم الحليب ديال الفرماسيان. ثاني حاجه اللي هي اهم حاجه في هذا الشيء، اننا فاش كنوكلوا المشوش المشرة ما تيعرفش قل من 15 جوغ ولا قل من واحد 21 جوغ، راه ما تيقدرش انه يدير لي بوزوان ديالو او يدير بيبي ولا كاكا بوحدو. دونك هانتوما كما كتشوفوا كنبداو نديروا لهم هكا، حيت ماماهم دائما تتلحس لهم هنايا وحنا ما كنعرفوش بان انها هي اللي كتساعدهم باش انهم يديروا لي بوزوان ديالهم. دونك هانتوما كما تشوفوا معايا كنساعدوهم. هي دراسه دير بيبي والصباح راني هانتوما باش تشوفوا معايا بين انه صفر، والصباح راهم داروا كاكا بجوجهم. alors on aide les chats à faire leurs besoins غير هكا بواحد كلينكس. وسيرتو الا لقينا دوك لي كلينكس ولا دوك لي موشوار اللي تيكونوا فزقين الوغ هادوك تيكونوا حسن باش اننا ما تندبروهمش. الوغ كنلوحو هذا وكنعاودو نهزو. انا تندير لهم واحد لا كريم، تندير لهم شويه باش انني ما ندبرهمش. لا كريم كما كتشوفوا راه هي بيضه، وكما تشوفوا راه لي بوزوان ديالهم راهم صفر نورمال.
بحالنا بحال اي حيوان. ها هو تيدير بيبي، ميمي تيدير بيبي، ها نتوما، ها شتي، ها نتوما، ها شتي. تنعاود ناخذ واحد صفر. راه هاد المشيشات راهم مسؤوليه بزاف كما كتشوفوا. ها هما هادو كيصحابهم واش انايا ماماهم فاش كنوكلهم وتنشرب لهم وتنيديهم باش يديروا لي بوزوان ديالهم. كنشدهم وتنعطيهم شويه الحنان وكنمست عليهم بحال ماماهم، حيت هما خصهم الحنان وخصهم لا شالور. ما خصكمش تحطوهم في البروده حيت البروده كتقتلهم، خصهم لا شالور. انا راه في الليل كنت كنشربهم وتيديروا بيبي وتو كنعسهم حدايا باش كيسخنوا، باش انهم يحسوا بداك الدفء وداك الحنان ديال الام ديالهم. حيت هما هاد لي شاطون صغيورين راه تيعيشوا مع ماماهم، ومامهم اللي كتعتني بهم وكتنعسهم وكتايديهم بوغ فيغ لوغ بوزوان يتو يا لوغ. راه خصنا ماشي لعب، ماشي شدهم نلعبوا بهم وماشي ياكلوا نامبورط كوا. خصنا نشريو الحليب ديال الرضع في الفرماسيان وخص كلشي يكون معقم. فانا كنوض نغسل هادشي بالماء السخون وكنغسل البيلول وكنغسل كلشي، هادشي كلشي معقم. كنسخن لهم الماء وكنظفهم دائما. هانتوما كما كتشوفوا معايا. ودابا غنقول لكم السلام عليكم، وان شاء الله نتمنى ان الفيديو ديالي يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. يلا بون جورني ا تو.